Spanning Tree Protocol STP. نحن وقت ما بنعمل scalable network بحاجة إن تكون هيدي النتورك redundant. شو معناتها؟ إذا صار في عندي أي fail over أنا لازم انتبه إنه ما توقف عندي النتورك، يكون في عندي redundant link أنا بقدر أبعت عليه. يعني إذا A بده يبعت ل B وصار في عندي fail over هون بالنص، automatically بينزل من SW3 وبيروح على SW2 تيصير في عندي communication. ولكن وقت ما بيصير في عندي أنا redundancy ممكن تنخلق لي مشاكل جديدة، أهمهم ممكن يصير في عندي شيء اسمه loops. شو معناته loops؟ صار في عندي حلقة مسكرة هون بالنص، حنستعرضها أكتر هلا بعد شوي. إذا بجي على الإكزامبل اللي موجودة عندي هون، أنا في عندي A بده يبعت ترافيك ل B، فتا يقدر يبعت ترافيك على B نحن بنعرف أول مرة بما إنه ما بيعرف ولا أي معلومة عن B، أوتوماتيكلي SW1 حيعمل برودكاست على كل الانترفيسز إلا الانترفيس اللي إجت منه ال A تا يقدر يتعرف على السويتش المناسب يلي حيوصلني على B. فبمعنى تاني أنا هلأ حيطلعوا عندي على هدول اللينكس تيوصلوا مرة على SW2 ومرة على SW3. كذلك الأمر وقت ما حيوصل الفريم على SW3 كمان حيعمل لها فوروردنج على كل الانترفيسز بغض النظر عن اللي اجت منه تيقدر كمان يعرف كيف بده يوصل لبي. كذلك الأمر وقت ما حتوصل الA لهون حتنبعت كوبي على B وكوبي على هيدا اللينك، أكيد B حيكون معني بالأمر ويرد. خلونا نشوف شو اللي حيصير. بمجرد ما وصلت على قلب ال SW3 نعمل لها فوروردنج على 3 مطارح، بمجرد ما وصلت على SW2 عمل لها فوروردنج مرة على البي ومرة لهون. حلاحظ هون صار في عندي مشكلة صغيرة، ألا وهي إنه انخلق عندي دوبليكيشن. كمان هيدي ال A بدها ترجع تفوت بال SW3 وهيدي ال A اللي موجودة عندي هون بدها تفوت بال SW2، وحيرجع عندي أنا كوبي بدها تطلع من هون وكوبي بدها ترجع تطلع مرة تانية على البي، فحيصير في عندي مشكلة. هيدي المشكلة اللي موجودة أنا عندي هون حتعمل لي MAC address database instability عند السويتشز، لأنه حتكون ال A جاية من كذا مطرح، حيصير في عندي multiple frame transmission، وزيادة عن هيك وأسوأهم حيصير في عندي شيء اسمه broadcast storms. نحن أخذنا بس A، let's assume إنه هلأ B بده يبعت والC والD، حيصير عندي الشكل التالي يلي هو أنا ما بدي إياه يصير، حنسميه broadcast storms. moreover حيضلون يعملوا communication، فحيصير الشكل التالي وحيصير في عندي deny of service over the network. تنقدر نحن نتخلص من هيدا الموضوع لازم نعالج مسألة اللوب يلي موجودة عندي هون. ولكن إذا شلت اللوب يعني بطل عندي redundancy، يعني أنا بدي شيل واحد من هيدول اللينكس. فإذا حنجي نحن ونقول إنه في لينك من هيدول اللينكس بدنا نعمله بالبلوكينج ستيت لوجيكلي، بس تا نحن يصير في عنا فيل أوفر بيرجع بيشتغل أوتوماتيكلي. هون بيجي دور ال STP. مشان هيك نحن بنلغي لينك من هيدول اللينكس. هلا لغيناها بطريقة عشوائية، بصير أنا في عندي بس هيدي الباث بقدر أبعت عليها، ولكن بدي أخذ بعين الاعتبار several steps. أول شغلة نحن حنستعمل ال STP. ال STP تيقدر يعمل avoiding لللوب بحاجة إنه يبعت BPDU frames يلي هن ال 802.1d بين السويتشز الموجودين عندي أنا بقلب هيدي التوبولوجي، تيقدر يطلع شيء نحن بنسميه root bridge through an election من خلال انتخابات معينة، ويعمل designation لبورتس، يعني يعطي أدوار لهدول البورتات. خلونا نشوف كيف حتتم الطريقة. أول شغلة نحن تنقدر نعرف كيف بدنا نخلي ال STP يشتغل، بدنا نحدد مين هو الروت بريدج، مين السكندري روت بريدج، مين النون روت بريدج. هيدي العملية تقدر أنا أعمل هيدي الانتخابات بحاجة إني أتعرف على ايدنتيفاير جديد أنا بسميه روت بريدج ID. الروت بريدج ID طبعا هو عبارة عن رقم بيتألف من قسمين، القسم منه اللي عميلة الشمال نحن بنسميه البرايورتي يلي هو باي ديفولت 32768، وميلة اليمين هي الماك ادريس تبعية السويتش. إذا نحن ما غيرنا هيدي الفاليو فإذا نحن حنطلع بس على الماك ادريس the one that has the lowest bridge ID بيكون هو الروت بريدج. شو معناتها the lowest one؟ يعني أوطى وحدة. خلونا نشوف بالإكزامبل اللي موجود أنا عندي هون. بالبداية SW1 بيعتبر حاله هو الروت، كمان SW2 كمان SW3، ولكن حيغيروا رأيهم كلياتهم وقت ما حيصير في عندي transmission و comparison between the frames. يعني بمعنى تاني SW1 حيبعت BPDU ل SW2، كذلك الأمر ل SW3، كذلك الأمر SW3 حيبعت لجيرانه، حيصير في عندي comparison the one that has the lowest one. يعني إذا طلع عندي SW1 بهيدا الإكزامبل مثلا عنده the lowest one فحيكون هو الروت بريدج. حنشوف نحن هون خدنا بهذا الإكزامبل إنه SW1 هو الروت بريدج، طلع دغري بعده الروت بريدج السكندري هو SW2، أما النون روت بريدج هو حيكون ال SW3 لأنه اعتبرنا إنه SW1 هو عنده lowest one. بعد ما حدد مين هو الروت بريدج لازم انتبه على الروت باث. شو معناتها الروت باث؟ أنا بحاجة إني أعرف مين أقصر طريق بتوصلني للسويتشز.
اسيوم انه انا كل هدول اللينكس عندهم نفس الكاست. طبعا كل ما قل الكاست كل ما كان احسن. يعني بمعنى تاني انا الطريق من SW1 ل SW2 عندي طريق وحده بس، فاذا اكيد حاعتمدها، وعندي طريق وحده من SW1 ل SW3 فكمان اكيد حاعتمدها. يعني هيدا اللينك الموجود عندي هون بين ال SW3 وال SW2 ححطه بالبلوكينج ستيت واعتبره redundant لينك، ما بستعمله الا اذا صار في عندي فيل اوفر باحد هدول اللينكس. خلونا نشوف كيف فينا نحن نعرف الكاستس. طبعا الكاست تبع اللينك بيتحدد بحسب الانترفيسز يلي انا عم بستعملهم بقلب التوبولوجي تبعيتي. اذا كنت انت عم تستعمل جيجا انترفيسز يعني 1 جيجا انترفيسز فاذا الكاست حتكون 4. اذا عم تستعمل فاست ايثرنت فاذا حتكون 19. it depends انت شو اللي عم تستعمله، بتشوف التيبل يلي هون وعلى اساسها بتطلع الكاست. يعني بمعنى تاني انا اذا كان هون اللينك اللي موجود عندي هون جيجا واللينك الموجود عندي هون جيجا وهون فاست، فاذا احسن لي انها تكون الروت باث صارت من خلال SW1 SW2 لحديد ال SW3، والريدندنسي بتصير هون لانه هيدا ابطأ بكتير من هيدول الاثنين جمعا. فاذا it depends حسب التوبولوجي اللي نحن عم ناخذها دائما بعين الاعتبار. بعد ما انا اعرف مين هو الروت بريدج صار لازم نحن نعطي ادوار للبورتس. ممكن يكونوا designated ports root port او ممكن يكونوا alternate ports يعني non designated بالبلوكينج ستيت. حنشوف شو الفرق بين كل وحده. اول شغله كل البورتات اللي موجودين على الروت بريدج مقابلهم في سويتشز يلي هن موجودين بنفس ال STP دومين حنسميهم نحن designated ports. اما البورتات يلي مقابلهم ports ببلوكينج ستيت كمان حنسميهم designated ports. والبورتات تبعون السويتشز يلي بيكونوا عندي على الروت باث بالانجرس دايركشن حنسميهم نحن روت بورتس، حنفسرها اكثر بعد شوي. اما البورتات يلي هن موجودين على السويتش يلي عندهم الهايست بي اي دي واللينك يلي موجودين عليه هو بالبلوكينج ستيت نحن بنسميه alternate ports، حنشوفها كمان بعد شوي. وكمان لازم نركز على فكرة انه اذا عندي 3 بي بي دي يوز انبعتوا على لينك وما اجيهم رد فاذا بعتبر هيدا اللينك ديد، يعني ما عليه كونكتيفيتي ابدا. خلونا نفسر اكثر بهيدي الصوره. اتفقنا انه SW1 هو الروت بريدج، فاذا اوتوماتيكلي انا بعتبر انه كل البورتات اللي على الروت بريدج هن designated port DP ب DP. طبعا هيدا البورت ما عم بعتبره لانه موصول عليه PC مش سويتش. بيجي بتطلع هلا انا تروح من SW1 ل SW2 بدي نقي اقصر طريق. اقصر طريق هي طبعا بما انه انا كلهم عندهم نفس الكاست فاذا فيجولي هي اللي موجوده عندي هون. فاذا بمشي على الروت باث بمجرد ما بدي فوت بال SW2 على الانجرس دايركشن فاذا هيدا بسميه انا روت بورت. برجع كذلك الامر من SW1 بدي اروح على SW3. اقصر طريق هي هيدي الطريق الموجوده عندي هون، بمشي انا على هيدي الباث فاذا هيدا البورت يلي عندي هون صار اسمه روت بورت. فاذا حيطلع عندي البلوكينج موجود عندي على هيدا البورت. فاذا يا اما هيدا البورت اوف SW2 بده يكون بلوكت او يلي موجود على SW3 بده يكون بلوكت. كيف بقرر؟ بعمل كومباريسون للايديات تبعون SW2 SW3. The one that has the highest one بيكون بالبلوكينج ستيت. يلي عنده اعلى اي دي هو SW3 فاذا هيدا صار بالبلوكينج ستيت، اما هيدا يلي هون بسميه دغري designated port. اكيد انا في عندي انواع مختلفه من السبانينج تري بروتوكول. في عندي ال STP بيستعمل الستاندرد تبع الفريم اللي هو ال 802.1d. PVST بلس يلي هو ملك لسيسكو بده كتير ريسورسز والكونفرجنز تبعه سلو، ولكن البنفيت تبعيته بير فيلان يعني بعمل انا PVST للفيلان، حنشوف باللاب كيف. ال RSTP بيستعمل ستاندرد مختلف اللي هو .1w ولكن كتير سريع. وفي عندي الرابid PVST بلس يلي هو بير فيلان مثله مثل ال RSTP ولكن بقدر استعمله بير فيلان. اما ال MSTP نحن مش حنجيب سيرته بهيدا الكورس، هيدا نحن بنستعمله بير انستنس مش حنحكي عنه بهيدا الكورس. كمان انا معلومه مهمه بدي اخذها بعين الاعتبار بخصوص البورتس. انا اذا بضطر على البورتس بشكل عام ممكن يكونوا بسيفرال ستيتس، يعني يا اما بلوكينج يا اما listening يا اما learning يا اما forwarding يا اما مطفي شت داون. مطفي شت داون كل شيء نو. اذا كان البورت عندي بالبلوكينج ستيت يعني مرقوا عندي البي بي دي يوز وطلع انه هيدا البورت هو عباره عن alternate port فاذا بس بيبعت وبيعمل ريسيفنج لبي بي دي يوز ما بيمرق عليه داتا ابدا ابدا. هيدا هو بالبلوكينج ستيت. وفي حال كان عندي بالlistening ستيت كذلك الامر بيعمل ريسيفنج وبروسيسنج لبي بي دي يوز. learning state معناته انا هلا ضويت التوبولوجي، اسا ما عندي ولا اي قرار عن هيدا البورت فاذا بيمشي عليه بي بي دي يوز وبيتعلم ماك ادريسز تيقدر يعمل population للسويتش داتابيس فاذا حيكون في عندي learning state. forwarding يعني صار في عندي fully functional port بيبعت داتا وبيستقبل داتا وكل هدول التفاصيل. فهدول الستيتس انا اللي لازم دائما اخذهم بعين الاعتبار تبعون البورتس. شغله كتير مهمه بالنسبه للبورتس اللي بيكون موصول عليهم PCs ولكن مش سويتشز، هدول انا بسميهم edge ports.
بموضوع الادج بورتس انا ما لازم ابعت عليهم بي بي دي يو، فلازم اعمل انيبل لشيء نحن بنسميه بي بي دي يو جارد، بحط حارس على كل هدول البورت بشكل كل ما السويتش يقرر انه يبعت بي بي دي يوز ما بيبعت على البورتس اللي موجود عندي عليهم بي سيز او اند بوينتس، مشان security purposes ومشان نخفف اوفر هيد على النتورك. كذلك الامر انا ما بيهمني هدول البورتات يعملوا نيغوشيشن لمين بده يطلع على الروت بريدج، لانه ما في مقابلهم بالاساس سويتشز، فاذا بحطهم بمود نحن بنسميها بورت فاست.